السلام عليكم حبيباتي، مرحبا بكم. واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد، وصفة جديدة. اليوم جبت لكم احلى كاطو بزوج حبيبات تاع بيض، تتحصلي على 30 حبة الله يبارك. دوب في الفم، حلوة سهلة وغير مكلفة. بسم الله وتوكلنا على الله. هنا عندي زوج حبيبات بيض، عندي كاس تاع sucre glace، عندي la vanille. La vanille قد ما ندير نقول قليل parce que هاد الكاطو تاع الزيت، يعني الزيت يطلق الريحة تاعو. Alors درت مغرف ونص la vanille وشوية مبشور تاع ليمون. هنايا عندي كاس تاع الزيت كيما راكم تشوفوا، حطيته في المجمد لاخاطش لازم يكون الزيت بارد. انايا شغل درتها دقيقة الاخرى، قلت والله غير نديرها وباش تجيكم مليحة هاد الحلوة لازم الزيت ديروه في الفريجيدير ولا في المجمد كي تكونوا مزروبين، وتكملوا وتخلطوا كلش بال bras mixeur. و même كاس تزيدوا لها كاس مايزينا تخلطوه بال bras mixeur، ومن بعد كي تلحقوا الفارينه تتوقفوا. هنايا حطيت كاس الاول، هنا حبست ال mixeur، حطيت كاس الاول تاع الفارينه، كاس ثاني، ومغرف صغيرة تاع خميره نواره. Voilà هكذا تفرحوا بها اولادكم، ازواجكم، ضيوف تاعكم كي يجوكم ولا كي تروحوا ليهم. ما تشدش اليد، خفيفة ظريفة وبنينه تذوب في الفم. هنايا رفدت لي زوج كيسان ونص فارينه، نتوما ça dépend شحال ترفد لكم من الكاس. هكذا نلمها ونسحق la pâte تاعي تكون طرية. تقدروا ديروها كريات وتتقبوها في الوسط، وتقدروا ديروها في ال moule عادي. شوفوا رفدت لي زوج كيسان ونص. هاي la pâte تاعي شوفوا طرية الله يبارك ما شاء الله. دوكا ندير كريات صغار، ما وزنتهمش هنايا، ça dépend على حسب الكريه، تكون صغيرة ما كبيرة ما صغيرة. يعني حكمت ال moule تاعي هنايا، درت له sachet تاع بلاستيك، هادو اللي قلت لكم نخدم بتاع ديول ما نرميهمش. Voilà درت كريه وشوفوا كيفاش خرجت la forme تاع الحبة، شوفوا الله يبارك. وهنا شوفوا كنت شعلت الكوشة تاعي، نزيد ندير معكم حبه باش تشوفوها. وهنايا نتقبها. شوفوا هنايا تقدر سمحولي على الازعاج، بنتي راهي تبكي معليش. هنايا كيما قلت لكم تتقبوها بهاد الاله، ما كاش اللي ما يعرفهاش. même كي تدخلوها للكوشه راح تخمر، ثم التقابي تاعها يتنفخوا. Voilà شوفوا ام تنفخولي عادي، نفتح الكوشة ونعاود نحبط. وشنو نعاود نغطس هذاك الاله في الفارينه باش ما يلصقليش. شوف اي عاودت ولات la forme مليحة. وهنايا راهم طابولي طابو doré هكذا يطيبوا، ما تحمروهمش مليح. وهنايا ندير لهم sucre glace. هنا sucre glace كان اختياري، نتوما تحبوا ديروا لهم المعجون وترمدوهم كامل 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 حبه، ترمدوها في الكاوكاو مرحي محمص ولا في noix de coco، كيما حبيتوا، واش عندكم في البيت. انا كان عندي sucre glace، درت sucre glace وقدمتهم. درت المعجون مشماش ودرت المعجون تاع les fraises. معجون تاع les fraises انا خدمته، درت la gelée يا ربي بالعطر الفراولة. voilà، شوفوا شحال جات من حبة، الله يبارك. في فيديو اخر، وصفة جديدة ان شاء الله. سلام.